عسلامة، مرحبا بكم. معكم كرم. اليوم باش نحكيو على مسرحية ترانستيكس. معنا اليوم منصف وسونيا من البروجي باش يحكيو لنا على المسرحية أكثر. كان نجمو نتعرفوا عليكم؟ عسامة، زهروني منصف. أنا عملت التصور العام والدراماتورجيا معناها النص والإخراج نتاع مسرحية ترانستيكس. ميرسي. Sonia Hedeli, donc comédienne. Merci beaucoup, مرحبا بك parmi nous. ميرسي بوكو منصف وسونيا. حبيت نسأل سؤال جنرال معناها على المسرحية، لو سينوبسيس على شنو تحكي en général et en plus de ça et plus précisément les dates. زيدا باش ما ننساوش les dates نتاع المسرحية. اوكي بي. المسرحية باش تتعدى في ديسمبر، نهار 18 19 20 و 21 ديسمبر في فضاء التياترو في العاصمة في البلفيدير في اوتيل المشتل. فوالا. سينو المسرحية علاش ما نروح نعطيكم برشا ديتاي، خاطر المسرحية فيها برشا مفاجآت للبوبليك. اما نجم نقول لكم اللي احنا باش نحكيو على تونس في 20 سنة الجاية، وفي 20 سنة الجاية هذه باش نحاولوا نتخيلوا المستقبل نتاع تونس ونتاع مواطنة عابرة كيفاش عاشت في تونس في 20 سنة الجايين. فما تطور للمشهد السياسي والاجتماعي والثقافي اللي هي عايشة في الخضم متاعه، ومن غاديك تخرج المسرحية. داكوردو. دونك المسرحية كان اسمها عبور، وبال لو تيتر en latin c'était Transtix. كان جيت تقول لنا بالضبط شنو معناها Transtix؟ Alors, trans من ترانس دونك عابر وإلى عابرة، وفما زاد خاطر كي نقولوا ترانس معناها بالانجلي معناها on the other side ولا across. دونك ديما فما معنى نتاع العبور. كي انت مثال تقول ترانس اتلانتيك ولا تقول ترانس سايبيريان معناها حاجة تقص الأتلانتيك ولا تقص لا سيبيري اتسيتيرا. دونك فما المعنى هذاك. وستيكس هو نهر في العالم السفلي، الاندر وورلد، في الجريك ميثولوجي، دونك في الاساطير الاغريقيه القديمه. دايوغ هما ماهمش اول وحدين يتصوروا اللي في الاندر وورلد والا في الهيرافتر معناها في الدنيا الاخرى فما نهر، على خاطر الفراعنه الاشوريين ديما كان فما تصور اللي فما نهر يهزك كيلكو بار من بعد ما تموت وتمشي للمرحله الجايه لجهنم ولا للنار. دونك انت كي تاخذ الكومبينيزون تاع الكلمتين مع بعضهم تنجم تلقى برشا معاني. دونك تنجم تكون رحله نتاع موت ترانستيكس معناها انت قاعده تشق في الستيكس، كيما تنجم تقول فما ترانس قاعد ماشي في الستيكس، دونك عابره ولا عابر ماشي في الستيكس. كيما تنجموا نتخيلوا اللي ستيكس دونك البحر الابيض المتوسط نجم يكون هو ستيكس اللي يموتوا فيها عباد يهاجروا خلسه فوالا بطريقه غير شرعيه فوالا كل عام ويموتوا غادي. كومبينات الناس هذوما بيان ايفيدامون فما ناس من المجتمع الميم ولا المجتمع العميم اليوم يموتوا على خاطر ما ينجموش يهاجروا بطريقه شرعيه. دونك يولي الميديتيراني يولي هو ستيكس اللي يبلعهم ويهزهم للموت. هذه قراءة أخرى زاد يظهر فما 8 ولا 9 قراءات بوسيبل للتيتر. دونك وحتى عبور بالعربي زاد. دونك نحكيو على العبور الجنسي ولا الجندري، نحكيو زاد على العبور زاد في السونس تاع الترانزيشن اللي هي تنجم تكون كملت نتاع شخص عابر. دونك كما نجمو نحكيو زاد على العبور نتاع النهر هذايا وحاجات اخرين. دونك هذا الكل مع بعضه في العنوان. دايوغ العنوان اول حاجه اخترناها قبل ما تكتبت اول كلمه في المسرحيه. داكوغ. دونك منصف كي جيت تحكينا اكثر على المسرحيه كيفاش بديت، كتبت النص كيفاش بديت، مستوحات من وقائع انت سمعتهم شفتهم، حكيت مع عبيد، سيتي كومون ماني؟ العملية كلها بديت وقت اللي عندي اون امي يظهر لي بعثت لي فيديو متاع برنامج تلفزي يتعدى فيه راجل ترانس، والمقدم تاع البرنامج ما كانش محضر البروغرام، ما كانش فاهم شنيا العبور، ما عرفش يستخدم الطريقة الصحيحة باش يتعامل مع الشخص هذاك ويحكي معاه وفلا المصطلحات الضمير اتسيتيرا. هو مثال يقول له انا راني نحس في روحي راجل، وهو يقول له ليه انت بيولوجيكمون مثل تولدت
وقت مراه هذاك علاش هو إلانسيست حتى ياخذ في الاسم نتاعو كمراه المفتي نتاع الجمهوريه زاد تدخل وعطاه رايه وقتها فما خلط صغير صار بينات الانترسكس والترانس ايدنتيتي اتسيتيرا دونك البرنامج في عود ينور الراي العام ولا يفهم للعباد زاد خلق اكثر خلط في مخاخ نتاع العباد دونك كي شفت انا البرنامج حبيت مش ديريكتومون نكتب حاجه ما حبيت انا جو مانتيريس اكثر معناها العالم نتاع العابرين والعابرات وقلت بديت نعمل في ريشيرش اللي هي سور انترنت بديت نتفرج في افلام هبطت للميدان للشارع دونك حكيت مع سكس وركرز ترانس حكيت مع ترانسات عايشين في انتغري في السوسيتي عندهم الخدمه نتاعهم على خاطر فما كليشيه ديما ترانس في المجتمع التونسي اللي هما سكس وركرز ودايوغ عام 2018 فما روبورتاج ودايوغ نحكيو عليه شويه في المسرحيه تعدى في الحقائق الاربعه اللي يصور الترانسات على اساس ما ينجموا يكونوا كان سكس وركرز ولي حاجه ياسر نيجاتيف خاصه في برنامج اللي موجه لشريحه كبيره من الناس ويتفرجوا فيه ملايين دونك تولي انت ترسخ لهم الصوره النمطيه هذيك نتاع على الترانسويت دونك حاجات هذه الكل خلتني واحد نلقى روحي نحب نكتب حاجه على المسرحيه من بعد هذا الكل بيان سور ما نجموش ناخذوا حكايه نتاع بالنسبه لي انا بيان سور فما غيري انا ينجم يعملها يجي يحط لك انسان ترانس على المسرح ويحكي لك الحكايه والمعاناه وكل شيء ويعمل لنا برشا بكائيات انا نحب ياسر الخيال العلمي ولا الخيال الفلسفي دونك قلنا علاش ما ناخذوش حكايه نتاع ترانس في تونس اما تونس اليوم وتونس ال20 سنه القدام نغطسوها في برشا خيال علمي في برشا خيال فلسفي شوفوا كيفاش حتى التكنولوجيا باش تتطور في المستقبل الحياه السياسيه الاجتماعيه الاقتصاديه ونخلقوا حكايه اللي هي ماهيش صايره على الارض دايوغ مانيش نقول لكم مين بالضبط اما في المسرحيه الحكايه ما تصيرش على الارض دونك نمشيو للكادر واحد اخر وهكاك حتى كي يجي جمهور ما يعرفش برشا الموندو نتاع مجتمع الميم ولا العاميم دونك يسمع الحكايه ويشوف ديمونسيون اخرى ينجم يتفاعل احنا في المسرحيه نطرحوا اسئله اكثر من اللي نجاوبوا على اسئله ولا دونك اما نعطيو مفاتح زاده صغيره العباد باش يعاونوا نتصور يمكن الفورمال اللي خدمنا احنا عليه خير برشا من الفورمال نتاع التلفزه ولا الحاجه اللي ريتها انا واللي خلتني نتحرك ونكون موتيفي باش نكتب مسرحيه خاطر كنت نخدم على مسرحيه اخرى بعد قصيد وتعدي ديريكت الترانستيكس. ميرسي منصف. نرجع لك سونيا. دونك حبيت نعرف كيفاش كانت ردة الفعل نتاعك قريت التكست كيفاش كانت الاكسبيريونس وقت لي ريبيتيسيون ايتترا. Alors, donc, très honnêtement, قبل ما نقرا لو تكست قابلنا انا ومنصف قبل باسكو étant donné qu'on est amis donc déjà حكي لي على ترانستيكس اختار لي en fait عرفت كي يحكي لي جونغ على لو كادر جينيرال على البلاصه كيفاش باش تكون امور تمبوراليتي وين باش تكون مسرحيه صايره كان نجم بون مانيش نحرق ياسر المسرحيه اما نجم نسمي البلاصه اللي نحنا فيها هي ذا بتوين دونك لينا سور لا في تيرستر ولينا في بلاصه اخرى مش نسميها دونك نخلي العباد يجيو يتفرجوا باش يعرفوا دونك حكي لي قبل اكثر اكس خليني كومون ديريج اكثر اكس خليني نحس اللي المسرحيه عندها اون سيغتين بروفوندور بون ميزا بار لو فيت كو تحكي على لا ترانس ايدنتيتي تحكي زاد على لامور ايمينونت دونك دو قال منصف قبيله تحكي على الخيال العلمي ديزولي منصف حرقت شويه اي نير ديث اكسبيرينس بالنسبه Voilà. Donc, تحكي على la mort imminente. Et très honnêtement, j'ai passé beaucoup de temps à faire des recherches, à me documenter sur le sujet. Et du coup, quand il a تحكي على la mort imminente, قلت ouf, waouh. Donc j'ai fait waqta ou voilà, je me sens assez prête pour traiter le sujet. Et en ce qui concerne la transidentité, donc bien évidemment on a des recherches, قابلنا des personnes trans, mais la communauté LGBT, حكينا معاهم, عملنا des interviews, les interviews باش يكونوا باش تحطهم بعديك في الكتاب. Donc تحكي لكم منصف يعطيكم plus de détails concernant ce sujet-là. Et sinon pour être honnête les visuels, يعني كي باش نحكيو على les documentaires ou les reportages نتفرج oui pour avoir des informations اما ça ne m'a pas inspiré ديما je préfère le contact direct يقول لك l'émotion هي اللي تشارجي دونك انا en tant que comédienne لازم نسمع عباد ما لازمنيش نسمع des reportages donc je préfère de loin le contact direct donc حكينا avec pas mal de personnes des profils complètement différents
كل واحد il a sa propre définition sur le sujet. Donc سمعت برشا آراء، سمعت كل واحد الفيزيون تاعو ولا كيفاش يشوف روحه وكيفاش يشوف الدنيا وكيفاش يشوف لا ترانس ايدنتيتي وين لازمها تمشي سورتو. دونك جو ريبوندي سور الكلام اللي قالوا قبيله منصف على البرامج التلفزيونيه اللي قاعده تصير. سكي مالوري سكي ديبلورابل، حاجه ياسر تخوف على الاخر وتبكي، اللي البرامج التلفزيونيه تخلق دي زيدي روسو غالطين، تصير مغالطات في المفاهيم. دونك اكثر حاجه انا تخوفني من برامج التلفزيونيه اللي ان ادوليسون يحس اللي هو ينجم يكون اون بيرسون ترانس. بيان سور من بعديك فما اون ديكوفيرت دو سوا، وكل ما خلينا نحن في ليتاب نتاع يحس في روحه اون بيرسون ترانس باش يخاف، يتقلق، ما يفهمش، وكان فهمش يفهم بالغلط. دونك كي باش يشوف البرامج التلفزيونيه باش يشوف اللي لا فيناليتي نتاع حياته ما تنجم تكون كان هكاك. دونك لا فيناليتي زاد كيفاش نجم تكون انتحار، ديبرسيون، انكسيتي، وتكون ينجم يكون عنده معناها اون في راتي. دونك حاجه تخوف على الاخر. دونك نوتر رول هوني نجم يكون بون سي با نوتر رول، اما اون فا فير دو نوت ميو باش ننوروا، باش نفهموا وباش نوضحوا المفاهيم. Et concernant المفاهيم دونك منصف il va faire le nécessaire باش يحط لي ديفينيسيون الكل، باش يحط لي تيرم الكل باش يفهم للعباد اللي يعرفوا والعباد اللي ما يعرفوش. خاطر المسرحيه هذه كون لو فيو با ماهيش ديستيني للكوميونيتي ال جي بي تي كاو، elle est destinée pour tout le monde, à tout le monde. Et quoi d'autre شنو نسيت؟ قلت كل شيء. ميرسي بوكو. جوست منصف حكيت لنا على كتاب، دونك ما عنديش فكره عارف الكتاب، دونك اسكو سي اون سوربريز؟ الوغ الكتاب شنو باش نعملوا؟ باش نحاولوا نخرجوا في شهر افريل النص نتاع مسرحيه ترانستيكس، ومعاه 3 انترفيوات مع 3 ترانسات توانسه. عندنا زوز نساء ترانس وراجل ترانس. الانترفيو قاعده تخدم عليه الاعلاميه امينه بندوه اللي هي عندها برامج تعديو في التلفزة، وسورتو معروفة بالفوروم تاعها في موزايك كافيه. علاش أمينة؟ خاطر هي ديجا ممثلة معنا، عندها دور في المسرحية، خاطر فما زوز أدوار هامين في المسرحية. وفما زادة أمينة عندها كاباسيتي أنها تاخو معلومات كبيرة وصعيبة ومعقدة وتبسطها، وهي اللي عملت لي انترفيو. أمينة كيما سونيا بعاد على الموند نتاع ال جي بي تي، وهذه حاجة ياسر مهمة، على خاطر حاجة سهلة على الآخر أنك تجيب ممثل ولا ممثلة ترانس وتقول له تقمص الدور، مش يتقمص على خاطر هو باش يلعب ولا باش يتصرف بطريقة طبيعية. أما أنك تاخو عبد بعيد من الموند هذاك باش يحاول يركب ويكمبوزي أصعب، وينجم يدافع على القضية أكثر، وينجم زاد يوصلها. خاطر الناس إذا يشوفوا مثل شخصيات كما أمينة بندوة اللي هي معروفة واللي يحبوها التوانسة وقريبة برشا، اللي هي مشاركة في عمل ومشاركة في العمل المسرحي ومشاركة في الكتاب، وقامت بالانترفيو وتحاورت مع الناس هذوما وتفاعلت معاهم وخذت من عندهم معلومات وصار إيشانج ياسر مزيان. نتصور زاد ذاك باش يحاول يحسن يقرب بالتصويرة، يعطي نفس آخر معناها للقضية. خاطر يمكن الغبروش ولا اللوم صغيرة اللي عندي ساعات لي اكتيفيست ولا الخدمة كلها تصير في وسط الكوميتا، أما كي نجيبوا عباد من برا من الكوميتا واللي هم ينجموا يكونوا زادا معروفين وينجموا يدافعوا ويوصلوا الصوت بطريقة أخرى. خاطر أنا ومينا مثل ما نشبوش لبعضنا بجملة في الدنيا في طريقة التفكير، أما صحاب على الآخر وقراب. دونك ونتصور زادا هي تنجم تعاون في حاجات كيما هكاك. دونك هذا الكتاب إن شاء الله أفريل. دونك نفهم منك اللي فما دعم وتفعيل خاصة لدور الحلفاء ولا الألايز معناها في إطار عمل فني. يمكن صحيح برشا جمعيات مازلت ما وصلتش توا تنجم تخدم برشا على الحلفاء كسوا في معناها في مواضيع تهم ال LGBTQ+ وإلى قضايا أخرى. Donc oui c'est bien, je pense que ça sera intéressant et ça sera nouveau معناها بالنسبة للكوميونيتي de voir ça. حبيت نرجع كما قالت سونيا اللي تأكيد إنه العمل هذا هو عمل مفتوح للناس الكل باش تتفرج، كما الكوميونيتي كما الحلفاء كما العباد اللي يمكن تكتشف الأول مرة، اللي تنجم تفهم حاجات جديدة في إطار عمل فني يقعد. Donc c'est bien. وي حتى الناس اللي عندهم
لهم اعتراضات ولا حتى الناس اعتراض. تي الناس اللي باغ اكزومبل ما نعرفش انا نعرفش متقلقين ولا ما عندهم تساؤلات ولا اللي عندهم مثل ماذا بينا الناس الكل يجي على خاطر انا متاكد اللي اي الناس اللي باش تجي تتفرج حتى كان يجي خاطر مالوغوزمون في تونس مازالوا واحنا نعرفوه الشيء هذا حتى من اعلى هرم في السلطه يتصوروا اللي ال جي بي تي كي واي بلس ناس قاعده تاخذ في الفلوس من عند جمعيات من برا باش تولي كيما هكاك. دونك عرفتوني على شكون نحكي. دونك اذا فما عبيد ولا ناس بالمستوى الفكري وهذاك ويقريوا في الجامعه وكل شيء ويتصوروا الحكايه بالبساطه وعندهم تصور ياسر ساذج انك جوست تاخذ فلوس وتولي فجاه ترانس على خاطر فما قيم مجتمعيه فما ناس من برا تحب تدمرها. لا معناها دونك الناس هذوما زاده ماذا بينا يجيو زاده للمسرحيه يكتشفوا يشوفوا هذا احنا باش نعرضيو برشا حاجات في المسرحيه. دونك ماذا بينا حتى كان هو اون بيرسون يحب يجي يتفرج مرحبا به. فوالا دونك توا منصف il vient d'évoquer معناها قضيه من القضايا اللي صايره معناها نسميها انا مشاكل انترن هذه في وسط الكوميونيتي ال جي بي تي. انا اللي نجم نعمله من الموقع هذايا هو je vais pousser les gens à comprendre خاطر كلمه توليري مازالت صعيبه ياسر بعيده علينا برشا. ميساش خلينا يفهموا باش من بعديك يتقبلوا. نحن مازلنا في الايتاب نتاع انهم يفهموا. خلينا نفهموا نوضحوا المفاهيم نوضحوا معناها دونك الصوره ومن بعديك نتعداو الايتاب نتاع لا توليرانس. كان باش نحكيو ونقولوا لي اون فا بوسي لي جون ا توليري نكذبوا على رواحنا. دونك تاو ميساج نمشيو ستيب باي ستيب اون فا بوسي لي جون ا كومبروندر ومن بعديك توليري. دونك فوالا اكزاكتومون. دونك كما قالت فانيا جو بونس كو اكثر حاجه معناها تخلي العباد بتاتخ ترانسفوب ولا اوموفوب سي سورتو اللي العباد ما تعرفش اكثر من انها جوست فيولونت بور لا فيولونس. سي سورتو المعرفه والمفاهيم ما عندهاش. وي منصف حاجة أخرى زادة سي لهنا في فضاء تياترو عنا دو غران زاليي معناها two major allies اللي هما زينب فرحات وسي توفيق جبالي. دونك توفيق جبالي اللي هو المؤسس متاع فضاء التياترو اللي هو فضاء ياسر ال جي بي تي كيو واي بلس فريندلي على الاخر. دونك الكوميتا مرحبا بها لهنا. ما نعرفش انا يظهرلي اول دوره نتاع مهرجان الفيلم الكويتي ان شاء الله قلتها بالصحيح نتاع بون من بعد كرم يعاود يفرمولها. دونك فما عروض صاروا لهنا. زينب فرحات زاده اللي هي المنجة نتاع العمل واللي هي زاده كوفونداتريس نتاع فضاء التياترو واللي هي زاده مؤسسة جمعية زانوبيا اللي هي انجت العمل هذايا. تم ياسر بالقضية والدفاع عليها وحبت نمشيو جوسكو بو من خلال الكتاب. وفما حاجة أخرى زادة زينب على خاطر بلول وقت اللي حكيت معها حكينا على كتاب حكينا على المسرحية. أما زينب elle voit très très grand. donc في أفريل فما une série de conférences. donc زينب قاعدة تخدم عليهم توا. donc لقاءات فكرية ندوات باش تكون حول موضوع الحريات الجنسية donc les libertés sexuelles. وباش نحكيو زادة باش يكون عنا تركيز على la transidentité. voilà donc في افريل. هذا الكل خاطر توا سي بون احنا كملنا لي نيغوسياسيون مع الاي اف تي نورمالمون في الكولور دافريل باش يكون فما عرض نتاع ترانستيكس وفما الندوات هذوما واللقاءات الفكريه اللي باش يصيروا وباش يخرج زاد الكتاب بالتونسي بيان ايفيدامون. وعندنا يمكن فيرسيون انجليز ولا فرانسيز ولا الزوز. دونك هذاك سي اون كور. فوالا ميرسي بوكو منصف. نذكر اكيد كما قال منصف هذه الدوره الاولى نتاع مهرجان موجودين الافلام الكويريه تعرض لهنا في ليسباس تياترو. اي ما عنديش فكره اسكو منصف مش تعرض العرض في الدوره الثالثه نتاع المهرجان ولا لا. عندي الدوسي نتاعي سي بون. ما نعرفش انتم نستنى فيكم تبعتونا الرد. داكور. دونك نخلي لكم الكلمه الاخرى لكم انتوما اذا عندكم ميساج باسي افير باسي. نتصور قلت كل شيء. دونك مرحبا بكم لو 18 19 20 21 في ديسمبر في فضاء التياترو. ان شاء الله نكونوا في المستوى ساقبه كل شيء. دونك ان شاء الله نكونوا ان شاء الله نجموا نكونوا دافعنا على القضايا سوفيزامون. ان شاء الله نكونوا وصلنا حققنا لوبجيكتيف نتاعنا. دونك فوالا مرحبا بكم.
اوكي انا جست حاب اقول اللي راهو كل عرض مسرحي باش يكون من بعده نقاش مع الجمهور، وهذه حاجه ياسر مهمه باش نجموا نتبادلوا الافكار. العروض كلهم باش يكونوا سيرتايتلد بالفرنش والانجلش، دونك عندنا معناها الترجمه باش تتعدى في اون طون ريال بالانجلي وبالفرنسي. دونك ما نعرفش بوتيتر ان تو كا بون نيكو لافورماسيون هذه تخلي الناس اللي عندهم اجانب صحابهم عايشين لهنا في تونس ويحبوهم يجيو يتفرجوا، ينجموا يجيو يتفرجوا على خاطر فما سور تيتراج بالفرنسي وبالانجلي، هكاك نجموا نمسوا اكبر عدد ممكن من الناس. دونك حكينا عن نقاش سور تيتراج، لي بيي موجودين توا في فضاء تياترو، دونك ناس ينجموا يجيو ياخذوا التذاكر نتاعهم. اي لي زيتيديون عندهم تاريف سبيسيال اللي هو 10000. دونك اليوم ما نتصورش اللي بزيرو فما برشا بلايص في تونس وين تنجم باغ اكزومبل تاخذ تيكي نتاع بيس دو تياتر ولا باش تمشي عمل فني ب 10000 pour les étudiants. Voilà, et 15 dinars pour les adultes ولا les non étudiants نسميهم هكا. Voilà. ايه مرحبا بكم الناس الكل من الكوميتا ومن خارج الكوميتا. Merci beaucoup, Mansour Fossana.